السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متتبعي قناة عالم باهجة المغربية. مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وفي أحسن الأحوال يا رب، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم غادي نتكلموا على حالة السعال الجاف، يعني السعال اللي كيكون ما فيهش الإفرازات او الكحه الناشفه. اليوم غنتكلموا على توبليكسيل سيرو او مشروب توبليكسيل. توبليكسيل هو واحد المشروب اللي كيصلح للسعال الجاف، اي الكحه الناشفه واللي بتبرزنا خصوصا في الليل. يعني كيكون الانسان في الفراش عاد كتزير عليه وكتكون خاويه وكطيب لينا الحلق ديالنا بلا ما يكونوا واحد الافرازات او دي سيكريسيون. توبليكسيل كيساعد بزاف في التخلص من هاد الكحه الناشفه او السعال الجاف. وتوبليكسيل كيصلح للكبار والصغار ابتداء من 2 سنين، كما كتلاحظوا هنايا ادولت اي انفون دو بلوس دو 2 ans. كيصلح كما قلت لكم الصغار والكبار ابتداء من 2 فما فوق. وبالنسبة للسيدات الحوامل والمرضعات من الأفضل تكون هناك استشارة طبية قبل استعمال هذا المشروب، ومن الأحسن نستعملوه في المساء، لأن كيحتوي واحد المادة أو التركيبة ديالته كترخي وكتعطي واحد الشعور بالنعاس. وكذلك بالنسبه للناس اللي كيسوقوا في الليل ولا غيسافروا ولا ياخذوا الطريق ولا شي حاجه السياقه، من الاحسن ما يستعملوش لانه كيعطي واحد الشعور بالارتخاء وكيعطي احساس بالنعاس. وبالنسبه للناس اللي كيعانيوا من داء السكري شفاهم الله، من الافضل انهم يستعملوا هذا المشروب بحذر، لكونه المذاق ديالو حلو بواحد الدرجه شويه كبيره. بالنسبة لطريقة استعمال هذا المشروب، بالنسبة للأطفال الصغار ملعقة صغيرة 3 مرات في اليوم، وبالنسبة للكبار ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم. حاجة واحدة أخرى اللي يمكن لي نشير لها بالنسبة لهذا السيرو هو أنه يمكن الاحتفاظ به بعد فتح العلبة لأول مرة، يمكن الاحتفاظ به في منطقة جافة حتى لمدة 6 أشهر. هي هنايا مكتوبة، هي يحفظ لمدة 6 أشهر على الأكثر بعد فتح القارورة لأول مرة في حرارة لا تتجاوز 25 درجة مئوية. هذا المنتوج هو الثمن ديالو رخيص، ما كيتعداش 15 درهم، كيتباع اكيد في الصيدليه. بالنسبه للناس اللي عندهم الاطفال الصغار وما كيبغيوش ياخذوا لهم السيرويات، هذا المذاق ديالو حلو وكيشبه المذاق ديال الكراميل، يعني غيحبوه الدراري الصغار. هذا كل ما يخص هذا المشروب اللي هو توبليكسيل. كما قلت لكم هو يصلح للسعال الجاف او الكحه الناشفه اللي ما فيهاش افرازات. كنتمنى هذا الفيديو يكون فادكم وتكونوا استفدتوا منه. والناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه كنتمنى يخليوا لي اشتراك بالضغط على زر سابوني او سبسكرايب. والى فيديو مقبل بحول الله. السلام عليكم.